هنا صوت المنتدى. صوت المنتدى بث إذاعي يأتيكم يومي الأربعاء والسبت من كل أسبوع، ومن الساعة 8 إلى 9 مساء أيام الأربعاء، ومن 9 إلى 10 مساء أيام السبت بتوقيت إريتريا. صوت المنتدى على الموجة القصيرة 15245 كيلو هرتز أو 19 متر باند، وعلى مدى 24 ساعة على القمر الصناعي النايلسات على 8 درجات غرباً، وعلى تردد 11678 بالاستقطاب الرأسي. صوت المنتدى إعلام مستقل وحوار وطني بناء. صوت المنتدى. مستمعي ومستمعات صوت المنتدى، السلام عليكم ورحمة الله. هذا صلاح محمد زين يحييكم في ساعة مساء الأربعاء 11 من مارس. كالمعتاد نستهل الساعة بنشرة الأخبار، ثم تعليقا تحت عنوان يماني قبر آب بين التباكي والإفلاس. يلي ذلك لقاء مع الأستاذ أحمد القيسي حول مستجدات الأوضاع داخليا وخارجيا. نرجو أن تبقوا معنا. لولا أمي تركت بعيد، لولا اشتقت لضيعتنا، ما كنت وقفت بشباك الزنزان وغنيت لها. لولا أمي تركت بعيد، لولا اشتقت لضيعتنا، ما كنت وقفت بشباك الزنزان وغنيت لها. يم العسكر بيني وبينك، لو طولت بي على جبينك. يم العسكر بيني وبينك، لو طولت بي على جبينك. لولا أمي تركت بعيد، لولا اشتقت لضيعتنا، ما كنت وقفت بشباك الزنزان وغنيت لها. يم العسكر بيني وبينك، لو طولت بي على جبينك. يم العسكر بيني وبينك، لو طولت بي على جبينك. يم العسكر بيني وبينك، لو طولت بي على جبينك. رضعتيني العز ويما الموت يطيب وما تنتهي. صوت المنتدى. هذه نشرة الأخبار، وفي مقدمتها أبرز العناوين. مستشار الرئيس يعترف بارتكابهم أخطاء ويزعم صرف حكومته ملايين الدولارات في الأمن والدفاع. النظام يواصل حملة تجنيد المسنين. تسابق محموم بين أركان النظام لنهب ثروات البلاد. وأنباء عن اعتقالات لمواطنين في عد قيح وفرض حصار عليها. تفاصيل النشرة.
ادعى مستشار الطاغية إسياس أفورقي يماني جبرآب أن نظامه صرف أكثر من 600 مليون دولار خلال السنوات القليلة الماضية فيما أسماه مستحقات الدفاع والأمن واحتياجات المواطنين. جاء ذلك في اجتماع عقده يوم الأربعاء الماضي في قاعة إكسبو بالعاصمة أسمرة لكوادر وقيادات الحزب والحكومة بالإقليم الأوسط. وقد اعتبر الحضور ذلك اعترافا ضمنيا بحقيقة ودائعهم في بنك HSBC بجنيف. وتفاجأ الحضور باعترافات يمان التي جاءت عكس ما ظلت تردده أبواق النظام طوال السنوات الماضية، ومن ضمنها هو نفسه، حيث تحدث عن أخطاء قضت على تنظيم الجبهة الشعبية ووأدت مؤسساتها. وسنورد تعليقا مفصلا حول هذا الموضوع عقب نشرة الأخبار مباشرة. استمرارا للفساد المستشري بين أركان النظام القمعي، أفادت مصادر جبهة الإنقاذ الوطني بالعاصمة أسمرة بأن ثمة تسابق محموم وسط عناصر بارزة في النظام للاستيلاء على أكبر قدر من الثروة والمال العام، وتهريب ما يمكن تهريبه منها إلى خارج البلاد. وأضافت تلك الأنباء بأن هذه التصرفات أصبحت حديث الشارع الإريتري، وبدأ المواطنون يتداولونها بغضب شديد. ومن جهة أخرى، علمت مصادرنا بأن قيادات بارزة في النظام تقاسمت فيما بينها العناصر المرتبطة بأجهزة الأمن لاستخدامها كغطاء تحت مسمى التجار في أعمال النهب والاستيلاء على المال العام. ومن بين أبرز المهمات المكلفة بها هذه العناصر تهريب العملات الصعبة وسبائك الذهب عبر المنافذ الرسمية للبلاد دون تفتيش أو أي مساءلة. جدير بالإشارة أن قيادات الهجدف المنغمسة في الفساد المالي والإداري تقوم بإعداد وثائق جمركية سودانية مزورة تظهر فيها وكأن تلك السبائك من الذهب دخلت من السودان إلى إريتريا بالطرق الشرعية، وذلك ليتسنى لها تهريبها إلى دول الخليج وبيعها هناك في السوق السوداء. وفي موضوع ذي صلة، تفيد الأنباء أن قيادات كبيرة في النظام أصبحت تبيع عقارات مملوكة للدولة أو تقوم بتحويل ملكيتها إلى أقاربها، كما تقوم ببيع ألواح سيارات حكومية إلى عناصر مرتبطة بها تنشط في أعمال التهريب، وذلك لتركيبها في سياراتهم الخصوصية تجنبا للخضوع إلى التفتيش. لا يزال نظام الطاغية السياسي يقتاد مسنين تجاوزوا 60 عاما من العمر إلى معسكرات التجنيد الإجباري بحجة إعادة التنشيط بعد أن قام في وقت سابق بتسليحهم بدعوى الدفاع عن قراهم من أي اعتداء محتمل. وأفادت الأنباء التي وصلتنا من المنطقة الغربية في إريتريا بأن هؤلاء يتم حشدهم في ضواحي منطقة شيلالو وعدهكين ومينقوقح لنقلهم بعد ذلك إلى معسكرات النظام. هذا وقد تسبب ذلك بإلحاق الأذى النفسي والجسدي بهؤلاء المسنين الذين يتألمون لما ظل يلحق بأبنائهم وأحفادهم من قبل النظام الديكتاتوري. وأضافت المصادر بأن البعض ممن واتتهم الفرصة قاموا برمي أسلحتهم والفرار بجلدهم إلى السودان وإثيوبيا، أو المخاطرة بالعودة إلى أهليهم ليواجهوا عواقب رفضهم أيا كانت. أفادت مصادر المنتدى من داخل الوطن أن النظام تفاجأ بانتفاضة أهالي مدينة عد قيح، وقام خلال الأيام التي أعقبت الأحداث باعتقالات طالت العديد من المواطنين العزل. كما لم يتوانى النظام عن الزج بالنساء في قياهب سجونه، حيث علمت مصادرنا باعتقاله 4 فتيات لم يتسنى لها التعرف على أسمائهن، وهو ما اعتبرته بمثابة انتحار يقود النظام نفسه إليه. وكانت انتفاضة سكان مدينة عد قيح قد خلفت عددا من الشهداء والجرحى، من ضمنهم المواطنة فاطمة محمود التي قامت سيارة تابعة للأجهزة الأمنية بدهسها وتتلقى الآن العلاج بمشفى عد قيح، وكذلك مقتل الطالب سعيد رمضان نتيجة إطلاق الرصاص الحي عليه. كما تتوارد أنباء عن فرض قوة من جيش النظام مسنودة بآليات عسكرية حصارا على المدينة منذ صباح يوم أمس، والطلب من المواطنين إخلاء منازلهم المقرر هدمها. نشر موقع أفريكان إكسبريس نسخة من الرسالة التي وزعتها السفارة الإريترية بنيروبي إلى البعثات الدبلوماسية لدى الجمهورية الكينية بشأن موقفها من اجتماع كان قد دعا إلى عقده في نيروبي مجموعة من الإريتريين المقيمين في شرق إفريقيا في الشهر الماضي. وتقول مراسلة الصحيفة سابا ماكيدا أن رسالة السفارة تكشف بوضوح لا لبس فيه سوء تعامل الحكومة الإريترية مع مواطنيها والقيود المضايقات التي يتم تطبيقها على الإريتريين.
هذا وتصف رسالة سفارة السياسة الداعين للاجتماع بمجموعة من المخربين الإريتريين يخططون لتنظيم تجمع سياسي غير قانوني تحت اسم جمعية الإريتريين في شرق أفريقيا، وأن الهدف حسب الرسالة وأن الهدف الرئيس من الاجتماع كان التحريض على رعاياها ضد حكومة دولة إريتريا. وتنفي مراسلة الصحيفة ادعاءات السفارة بعدم قانونية الاجتماع والجمعية الإريترية، وتؤكد بأنه تم تسجيل المنظمة في كينيا ودعي مسؤولون كينيون لحضور الاجتماع. والقول بأن الجمعية غير قانونية مرده أنها تكونت بشكل مستقل عن السفارة والحكومة الإريترية، والاعتراض هو ممارسة إريتريين في البلد المضيف الحق في حرية التجمع وحرية التعبير، وهذه هي الحقوق التي لا يستطيع الإريتريون ممارستها في إريتريا كما تقول الصحفية. وتسفر الرسالة التي تخاطب البعثات الدبلوماسية مدى انخراط السفارة في التجسس على مواطنيها حين تقول: تلقت السفارة أيضا معلومات تفيد بأن المجموعة دعت سفراء أو ممثلي بلدان شرق أفريقيا وهي كينيا وأوغندا وتنزانيا والسودان وجنوب السودان ورواندا وبورندي وجمهورية الكونغو الديمقراطية، وأن السفارة ترغب في إطلاع المجتمع الدبلوماسي أنه لا المجموعة ولا فكرتهم معترف بها من قبل حكومة دولة إريتريا، وأجندتهم غير مقبولة ولا تمثل مصلحة الشعب الإريتري والحكومة، وتطلب بالتالي من البعثات أو ممثليهم عدم حضور الاجتماع غير القانوني حسب ما ورد في الرسالة. وعربت مراسلة أفريكان إكسبريس سابا ماكدا عن دهشتها لإخفاء السفارة ذكر حقيقة أنها أيضا دعيت لحضور الاجتماع، ولكنها اختارت الشروع في عملية التخويف والتهديد كرد فعل سخيف على حد وصفها. ودعت الصحيفة ضرورة لفت أنظار العالم إلى محنة الشباب الإريتري والتركيز على حقيقة أن الإريتريين في الوقت الحاضر يطلبون اللجوء في أنغولا وناميبيا وإثيوبيا ومصر وليبيا وإسرائيل وأوروبا. ويمكن القول أن وضع الإريتريين في الشتات وعلى وجه التحديد الشباب هو بائس ويائس، بما يكفي إلى بذل المزيد من تضافر جهود الدبلوماسيين وممثلي المنظمات المعنية مثل المفوضية العليا للاجئين والمجلس الدنماركي للاجئين واللجنة الدولية للصليب الأحمر. انتهت النشرة. صوت المنتدى. يماني قبرآب بين التباكي والإفلاس. الحقيقة أن تعليقنا هذا ليس موضوعا للفصل في السقطات المنهجية والمسلكية المعروفة لمسؤول الشؤون السياسية لعصبة الهجدف، التي ما أن يخرج من واحدة حتى يقع ويقرق في أخرى، فهو الآن المنظر الأوحد والعراب المتبقي مع رئيسه بعد أن انفض الجميع من حوله. وكما يقال: أهل البدع تتشابه قلوبهم. السقطة الجديدة وليست الأخيرة فيما يبدو كان الخطاب الغريب الذي أطلقه يماني قبرآب في القاعة الرئيسة بأرض المعارض إكسبو صباح الأربعاء الماضي 4 مارس الجاري، في اجتماع خاص بتقييم أداء الجبهة الشعبية في الإقليم الأوسط، حيث جمع الكوادر القيادية للحزب الحاكم ورؤساء وممثلي الإدارات والوزارات في الإقليم ليطلق مجموعة من الاعترافات المفاجئة. قال يماني إنهم في قيادة الجبهة الشعبية كانوا مخطئين في السنوات الماضية، وقطعوا طرقا وعرة كانوا يظنون أنها مفروشة بالورود، لكن اتضح الآن أن الفشل كان حليفهم. وأقر إنهم ابتعدوا عن المبادئ الأساسية للجبهة الشعبية وخسروا رفاقا كثر، وعليهم الآن أن يجتهدوا ليعيدوا الجبهة الشعبية لسيرتها الأولى بالاستناد على كادر قوي ومتفاني ومنتمي. وقال أيضا إنهم سيعلنون دولتهم القائمة على الدستور والمبنية على قوى الشباب والكادر المخلص، والعودة لروح الجبهة الشعبية وللإرث النضالي وإنتاج واقع جديد. إلى هنا نقف، ليس للرد على هرطقات عراب الهجدف، لكن لطرح أسئلة واجبة، أولاها: ما الذي جعل قيادة يماني الكسيحة تنتبه دون مقدمات إلى أنها كانت مخطئة؟ وبأي الأثمان كان ابتعادهم عن مبادئ تنظيمهم؟ وما المقابل الذي حصدوه من فقد الرفاق؟ وما الذي أجبرهم في السنوات السابقة على الاعتماد على كادر رخو وجبان وأناني؟ ثم دولة من كانت هذه التي يريد نسيانها وإعلان أخرى بدلا عنها؟
وأي واقع جديد يريد أن يؤسسه بافتراض أن ذاكرة الجماهير خربة. في نفس اجتماع الأربعاء الماضي والذي استمر لنصف نهار، قفز يماني على واقع الضرب تحت الحزام الذي دأبت حكومته على توجيهه إلى دول الجوار وتلك القطيعة التي وصلت لحد الحرب مع بعضها، فإذا به يقول بملء الفم أن إريتريا تتمتع بعلاقات جيدة مع كل دول الجوار، ويضيف أن الدعم الأوروبي سيعبر بالبلاد لمرافئ الرفاهية، ولم ينس أن يبر رئيسه بالحديث السالب عن الولايات المتحدة وعلاقتها بالحكومة الإريترية. ترى هل اكتشف مستشار الشؤون الخارجية الإريترية مؤخرا أن العلاقات الجيدة تسهم في إيجاد الرفاه؟ طبعا لا تعليق، فواقع الحال يغني عن المقال. لكنه لا يقف عند ذلك، بل يواصل ليقول إن العام 2017 سيشهد طفرة اقتصادية كبيرة، لأنهم سينفتحون على إقامة مشروعات اقتصادية لإنتاج الحبوب الغذائية والإنتاج الحيواني، وسيتم الالتفات للتعدين التقليدي بواسطة الأفراد وعبر الشركات ذات الإمكانيات الضخمة، منها شركات روسية ستعمل في تعدين البوتاسيوم. ثم تحدث عن أن عائدات التعدين في منجم بيشة تم توظيفها في سد مستحقات الدفاع والأمن واحتياجات المواطنين لمدة 3 أعوام بواقع 600 مليون دولار سنويا. مرة أخرى لنا أن نتساءل، هل غابت المشروعات الحيوية عن ذهن قادة الهدف لمدة ربع قرن؟ هل تم اكتشاف كل هذه الثروات الكامنة والظاهرة الآن فقط؟ ثم كيف كانت تغطى احتياجات المواطنين، ومن أين كانت تخصص ميزانيات الأمن والمجهود الحربي طيلة السنوات السابقة؟ والسؤال الأهم، كيف سمح اليماني غبرآب الآن بأن يصرح بهذه التفاصيل؟ وكلنا يعلم أن الرئيس أفورقي أعلن عبر وسائل الإعلام أنه لا يحب أن يسأل أي سؤال بخصوص حجم مدخلات التعدين أو أين تصب. هذا ما يجعلنا نشتم رائحة مقلب جديد من هذه الطبخة السيئة الطهي، وهو ما يجعلنا نفسرها على أنها تباكي على الجاني ثم جلد الضحية مرة أخرى. فالسيد المستشار لا يشهر فمه بحق أو باطل ما لم تكن التوجيهات قد أتته من الجب حيث القصر الرئاسي. عليه يصبح التفسير الأقرب للواقع هو أن الرئيس وطغمته أيقنوا أن الجمع منفض من حولهم لا ريب، فقصدوا العزف على الوتر القديم الذي لم يعد يطرب أحد. ها هو يماني يلوح بورقة العودة للشعبية التي كانت، وضمنها تلويح لمن أهدرت فرصه ورميت ورقته ونسيت نضالاته وكل المتضررين من الفترة السابقة. في حديثه ترغيب ودعوة ورشوة أيضا، لكن هيهات، فقد فات زمن تلك الأكاذيب. لن تعود الجبهة الشعبية كما كانت بهذا التبسيط، لأنها لم تعد موجودة، ولن يعود أبطالها إلى الإحساس الذي كانوا عليه. وكما يقال، جراح الروح لا تبرأ، القديم منها والجديد. لم يزل مسؤول الشؤون السياسية في الهجدف يحاول ذر الرماد في العيون، فهو من ناحية يعترف أن أسر بكاملها اختارت المغامرة بالهروب، لكن الدول التي التجأوا إليها تفاوض الحكومة في شأن إرجاعهم. هكذا يبسط الأمر ويقلل من قيمة أن يجبر الناس على ترك الوطن بسبب سوء إدارتهم التي أسماها أخطاء قابلة للتصحيح، ويستخف عقول سامعيه متناسيا أنه يجلس على قمة حرم قابل للاشتعال في أي لحظة. وهناك تفسير آخر لاعترافات يماني بأنهم أرادوا أن يضعوا الجميع على سطح المركبة الغارق لا محال، لكن فات عليهم أن من يريدون إدخالهم معهم في تلك العباءة هم نفسهم من يناضلون الآن للتخلص من تلك العصبة القابعة على صدر الوطن. فليس الشعب الأبي مثل يماني غبرآب وجماعته ينزاح عن الحق ويتركه مخافة بطش سيده المجرم. أما الاحتمال غير المستبعد هو أنه لما أفلس يماني وأدرك أنه أصبح من الخوالي عند أصحاب العقول، انتهج منهجا جديدا يضيف لرصيده البشع إنه حاول لملمة الأمور ووضع الحلول. لكن لو طلب منه غير ذلك فليس مستغرب أن نستقبل منه تسويدا جديدا
ينتقل فيه من التباكي إلى الاستقواء بروادع وترهيبات أخرى مجربة وفاشلة، كما كل سياسات الهجدف منذ أن أسموها بهذا الاسم. عدي عدي جبالو، عدي عدي جبالو، عدي عدي جبالو، عدي عدي جبالو، بعدنا يم سلمو، بعدنا يم هدمو. مرحبا بكم مرة أخرى مستمعي ومستمعات إذاعة المنتدى. ضيفنا لهذه الساعة المناضل أحمد القيسي. مرحبا بك أستاذ أحمد. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. هناك مستجدات في البلاد، منها الأوضاع في عبد القيح ومحاولة أركان النظام أو زبانيته في استدرار عطف الناس واللجوء إلى الجبهة الشعبية أو إلى إرث الجبهة الشعبية، ومنها الاجتماع الأخير ليماني، وقضايا أخرى مستجدات سنتطرق إليها في محاور. دعنا نبدأ بالسيمينار الذي عقده مستشار الرئيس أو مسؤول الشؤون السياسية في الحزب. كيف تقرأ ما ورد في التعليق وما قاله يماني قبراب؟ ما ورد في التعليق إذا أخذناه بشكل مباشر ما قاله السيد يماني قبراب، أنا أعتقد في اللحظات الأخيرة من الاحتضار أنك تلجأ لنبش تاريخ وبطولات ودعوات، هذا دليل العجز والأزمة. نعم. الواقع هم هؤلاء الناس هم الذين قتلوا الجبهة الشعبية كتجربة، يدعوا أنهم قضوا على ناس منحرفين، قضوا على ناس انتهازيين، وكل الجماعات هذه هي المكونات الأساسية اللي صنعت الجبهة الشعبية. الآن يعود من جديد على أساس الإرث النضالي للجبهة الشعبية. كيف يبنى الإرث النضالي للجبهة الشعبية في الوقت الذي قضيت على الناس الذي صنعوا هذا الإرث؟ هي عملية محاولة لخلق واقع جديد لكن بأدوات لم تعد تنفعنا في تصوري. إضافة للكلام الذي جاء في التعليق على لسان السيد يماني قبراب بأنهم أخطأوا وبأنهم في محاولة جادة لبعث الثلاث النضالي والانضباط وإلى آخر ما يعتبر محسوب على الجبهة الشعبية ومكنها من أنها تحقق انتصار في مرحلة التحرير. أنا في اعتقادي هذا النوع من الكلام أعتقد أنه الله هو الذي يحيي ما هو رميم. نعم. نحن نعتبر هذه التجربة ماتت وليس بمقدور أحد إلا مسألة إلهية أن تعيدها من جديد، وليس محاولات أفراد هم صنعوا دمارها ونهايتها، والآن يتعلق بقشة العودة إلى الماضي. تعود مع مين؟ أنا في اعتقادي اللعب بوعي الناس واللعب في كل أزمة بوعود كاذبة. نعم. هذه إحدى مآسي النظام السياسي في أسمر ما في اعتقادي. نعم. وإساءة كبيرة لشهداء الثورة وللشعب الإريتري بصورة عامة. يعني الشعب الإريتري الآن ما بين لاجئ ومتشرب إلى آخره. فهل كانت التجربة بتاع الجبهة الشعبية والتضحيات والناس اللي ماتوا على أساس أن هؤلاء الناس يلجؤوا ويهربوا 3/4 الشباب في إريتريا هربوا؟ نعم. هناك تبسيط لهذا الاعتراف، فقط أخطأنا ونعترفه ونحاول أو سنعيد الجبهة الشعبية إلى سيرتها، وكأن الأمر هو فقط إعادة الجبهة الشعبية إلى سيرتها. آلاف فقدوا كما ذكرت، ناس اعتقلوا. يعني هذا الاعتراف له استحقاقات، أقلها التنحي
إن كان الرئيس أو هو. أنا في اعتقادي واحد من مآسي الجبهة الشعبية نفسها، نعم. بعيد عن يماني وغيره. نعم. الجبهة الشعبية نفسها كتنظيم نعم. لم تقيم تجربتها إطلاقا. لو قيمت الجبهة الشعبية تجربتها، نعم. أخطائها وسلبياتها وإيجابياتها، أعتقد إحنا كنا وفرنا كثير من المشاكل. فنتيجة غياب هذا التقييم، يعني عبدت مؤتمرات كلها ملهاة، كلها أكاذيب. لو كان في تقييم حقيقي للتجربة بسلبياتها وإيجابياتها، أعتقد ما كان حتكون في محاولات يائسة لها أمثال الأخ يماني أو غيره من الكوادر الحكومة الإريترية. لكن ما في تجربة ضائعة لم تقيم، كل واحد يسخرها ويجيرها لصالحه. أستاذ أحمد، ليس في ثقافة سياس وتاريخ والاعتراف بأخطائه، فما الذي يعني دعا يماني؟ أكيد هناك كما ذكرنا في التعليق هناك شيء، أمر جاء ليماني الاعتراف، ولو كان في اجتماعات مغلقة، ولم يجرؤ أن يقول ذلك في الإعلام، ولكن ليس في ثقافة هذا الرجل الطاغية أنه يعترف بأخطائه. ما الذي جد؟ الواقع هو مش اعتراف بالخطأ. نعم. الواقع هو مجرد أجا قال والله احنا اخطأنا كده، حاجة للمجاملات. انت لما تطرح في عمل سياسي وتقييمي انه اخطأنا، يجب ان تطرح تصور ما هو الصح مقابل الخطأ اللي ارتكبته. هؤلاء الناس لم يمارسوا العملية. عملية والله اخطأنا هي للمجاملات الاجتماعية، كيف يقدروا الان يمرروا الكلام. البلد موجود في أزمة، النظام موجود في أزمة. يمكن بعض الناس يتخيل لهم أن النظام قوي ولا يسوق نفسه على أساس أنه قوي. أوكي، يمكن مستقلين وضع المعارضة المخترئ، أمور كثيرة. لكن في نهاية المطاف مش هذا هو الاعتراف بالخطأ. نعم. هذه مجاملات. نعم. الاعتراف بالخطأ هو وقفة نقدية تاريخية تضع الأمور في أماكنها الصحيحة. نعم. وضع من هذا النوع في التقييم يضع الخطأ أين، ومن الذي ارتكب الخطأ، ومن الذي يتحمل هذا الخطأ، وإلى آخره وإلى آخره. احنا حنشوف بلاوي. نعم. لأنهم هم رأس الخطأ. الناس اللي يقولوا أخطأنا هم أساس الخطأ. هل تعالج ناس طرحوا وجهة نظر أنك تزج بهم في السجون؟ هل تعالج مشكلة بلد دفع فيه مئات الآلاف، مش الرقم اللي يجيبوه هم، مئات الآلاف، على أساس يبني نظام مؤسسي قائم على دستور، قائم على مؤسسات راسخة في الحكم. ناس ما تتعبط علشان تبعد إثيوبيا تقول له أمشي العسكري الإثيوبي روح بلدك. الناس ماتت كده. إذا كانت ماتت كده ماتت رخيصة أصلا. صحيح. صحيح. لكن هي ماتت من أجل إنهاء السيطرة الإثيوبية وبناء شيء مؤسسي يكون أساس للأجيال القادمة. هل هؤلاء الناس بنوا الأجيال القادمة؟ هذا هو السؤال. وهنا المحك مش إنه الرجل والله طلع واعترف، هذا كلام فارغ. وهذا ما طالبت به مجموعة 15 القيادات الحقيقية للجبهة والوزراء والسفراء وأعضاء البرلمان وأعضاء اللجنة المركزية والتنفيذية. هذا ما طالبت به. الأزمة المستحكمة في تاريخ الجبهة الشعبية، مش الجبهة الشعبية اللي موجودة في أسمر حاليا، حتى الجبهة الشعبية اللي عملت معجزات في الميدان، أنها تجربة لم تقيم تقييم حقيقي إلى يومنا هذا. نعم. هذا يجب أن يفهمها كل إريتري. مأساة الجبهة الشعبية تكون صنعت تجربة ولكن لم تقيم نفسها كتجربة، لم تضع أين الخطأ وأين الصواب. هذا هو الطريق الصح نحو المستقبل. طالما هذا الموضوع غائب، إذا فالمشكلة قائمة. خليك منهم هذين في كل مناسبة يطلعوا لي بأشياء. هم ماسكين سلطة وماسكين أمن وماسكين جيش، وحتى الناس إذا ما قبلوهم حيقبلوهم بالعافية، ولا يودوهم السجن ولا يودوهم في أبد الآبدين. نحي تراث الجبهة الشعبية. هل هو قرار سياسي؟ هل هو قرار سياسي إنك تحيي تراث الجبهة الشعبية؟ قرار تراث الجبهة الشعبية مش قرار سياسي موجود في ذهن القائد الفذ. هذه تجربة شعبية جماهيرية تحررية، يجب أخطائها وسلبياتها وإيجابياتها وعظمتها وعظمة رجالها تقيم التقييم الحقيقي. الناس الآن يختلفوا لك على أنت شعبية أنت جبهة التحرير. الآن لو عملنا استفتاء حقيقي، نعم،
وهذا الكلام أنا سمعته من صديق عزيز وأنا أعتقد أنه على حق، استفتاء حول قبول الجبهة الشعبية أو جبهة التحرير، يمكن قد لا نجد 5% من الشعب الإريتري قد يقبل هذه المنظومة التي تحكمت في العمل السياسي على مدى سنين. أنا مع احترامي يجب أن نقيم تقييم موضوعي لتجربة الجبهة الشعبية وتجربة جبهة التحرير، لأنه في نهاية المطاف كلا التجربتين هي التجربة السياسية للشعب الإريتري بدون عناوين. إذا كنا نحن عاوزين نفتح أفق نحو المستقبل، أما يجولي معتوهين مسكوا سلطة في كل ما تأزموا طلعوا وأعطوا إعلام معين للجماهير، هذه بقى من المسرحيات اللي حنشوفها وحتتكرر والله يعين يعني. طبعا في ظل حكم الرئيس الحالي أو السياسة الفورقي لا ليس واردا أن يكون هناك تقييم، لأنه من طالبوا بالتقييم. أنا لا أربط المسألة بشخص. نعم. مهما بلغت ديكتاتوريته والناس يتكلموا كثير، القضية مش قضية الشخص. نعم. القضية أنه في عقلية، في منظومة متكاملة يتحرك ضمنها هذا الرجل. ما في حاجة اسمها واحد سوبرمان ديكتاتور، ما في. الفرد موقعه في التاريخ محدود، لكن المنظومة العاملة الآن لما نجي نحن نحاكم هذا النظام مش كونه والله إن الرجل يقبل أو ما يقبل، هو يبحث عن مخارج. نعم. هو يبحث عن مخارج، لكن البحث عن المخارج فيها محاسبة، والمحاسبة قد لا تمس الرجل بقدر ما تمس المنظومة كاملة. صحيح. نحن نتكلم عن جنرالات وأخطائهم، نتكلم عن فساد بعض الناس، هذا إفرازات النظام، هذه ممارسات النظام. نشوف كثير من الشباب اللي كان ممكن أن يكون لها عطاء مرمية في الشوارع، نشوف كثير من الشباب اللي هربوا من الخدمة ولا غيره ولا لأسبابهم الشخصية. أنت الذي أوجدت هذا المناخ اللي خلق إشكالية داخل المجتمع وأدى إلى بداية انكسار لهذا المجتمع. نعم. هذه هي المأساة. أنا لا أربطها بشخص، الشخص يتحرك ضمن إطار المنظومة كاملة، وعندما يتأزم يعود إلى التاريخ التليد والعطاء والعظيم والانضباط ما بعرف إيش، وهذا تشوفه في الخطاب الإعلامي يعني. نعم. 3/4 الإذاعة والتلفزيون برامجها هي تأكيد لهذه المقولة. صحيح. دائما الاستنجاد برقصات الميدان، دائما الاستنجاد باللقة اللي كانت سائدة في الميدان، دائما إظهار البطولات هي أصلا ما في حاجة اسمها بطولات فردية بالأساس، ما في حاجة اسمها بطولة فردية. البطولة والشجاعة هي مسألة نسبية لا أقل ولا أكثر. أنا قد أكون شجاع الليلة، قد أكون جبان بكرة. نعم. ما في حاجة اسمها كلام بالمطلق. التاريخ يجب أن يؤخذ بإطاره العام. نعم. بعدين تدخل في جزئيات إذا كان هناك في جزئيات وبطولات تظهر هناك شرارات وإلى آخره. صدقني هذه الاجتماعات نعم. لا تغني ولا تسمن من جوع. هذه من جملة الأشياء اللي حنسمعها وحتتكرر، لأنه وضع الأزمة يفترض كل واحد يبحث عن مخرج، مش هم النظام كمخرج، حتى المعارضة كمخرج، لأنه مأساة الشعب الإريتري أصبحت أكبر من النظام وأكبر من المعارضة نفسها. صحيح. صحيح. فننتقل إلى مأساة أخرى، وهي عملية هدم المنازل. طبعا هي لم تبدأ اليوم ولم تبدأ بعد قيح، ولكن السؤال الآن ما هو البرنامج أو ما هي الخطة؟ أنت تهدم بيوت وليس هناك بديل، لا مادي ولا بديل مكاني. أنا أعتقد هذه العملية لها فترة طويلة ومست كثير من القرى وضواحي أسمرة ومناطق ثانية، وأخيرا وصلت إلى عد غيح. نعم. هي المسألة أنا أعتقدها هو طابعها قانوني، لكن المعالجة اللي يعالج الناس هذه معالجة غبية أنا في نظري. نعم. طيب لماذا هدم المنازل؟ في طريقة ثانية لإجراءات قانونية، أفرض غرامات معينة، أفرض شيء معين. يعني في ناس جهد عمرهم كله بنوا فيه بيوت، يعني زي ما تقول تحايلوا على القانون اللي وضعوا النظام. نحن نتكلم الآن عن قانون بصرف النظر من وضع القانون وإلى آخره. طيب
عندك أسلوب معين في معالجتها. هل تهدم بيت من 3-4 طابق هو جهد عمر لأسرة؟ يا أخي ضع يدك على المبنى وأوجد حل معين يعتبر عقوبة لهؤلاء الناس اللي تحايلوا على القانون. إيش الداعي إنك تدخل في مواجهة مع الشعب؟ لماذا؟ أنا مش قضية عدقية حتى، نعم. أنا أقصد بصورة عامة. نعم بشكل. المعالجات مش فقط في قضية البيوت، أصبحت المعالجات لما يعتبروها هم مشكلة في النظام لازم أن تنتهي عن طريق تصفية. هذه عقلية تصفوية. حتى الناس اللي بالسياسة مختلفين معاهم بالسياسة، أي الخطورة اللي جابوا لهم الناس هذه؟ الناس كانت تطرح وجهة نظر من أجل البلد. هو بلد مين البلد هذا؟ في حد عمل كونتراكت يقول البلد بتاعتي؟ هذا هو لكل المواطنين. مواطن، أي مواطن. نحن في عصر لم تعد هذه المعايير الاحتكارية والمسألة الشمولية والقانون المنزل من السماء ما عاد موجود في هذا العالم يا جماعة الخير. وبالذات في إريتريا، أنت لما تيجي تتكلم حتى مع أسرة أنت ما تعرفها نهائيا تحايلت على القانون، تجد أنه في هذا الأسرة لها شهيد أو شهيدين أو جريح، أو يعني أنت صحيح. حتى من باب الأدب واللياقة والأخلاق وتاريخ البلد يجب أن تراعي مشاعر الناس أقل شيء. هذيل هدموا المشاعر، هدموا كل شيء، حتى لم يعد هناك أخلاق، لا للأخلاق المواطنين ولا للدولة نفسها. نعم. هذه مأساة. صحيح. تجيب جيش أنت عشان يكسر، تجيب بلدوزر، نفس الأسلوب اللي تعمله إسرائيل مع الفلسطينيين مثلا. نعم. هذاك احتلال. نعم. أي هذا البناء اللي بقى عقبة للتنمية. يا أخي أنت ما عندك تنمية أصلا. نعم. ما عندك تنمية. أنا ما أعرف، لأنه التنمية يجب أن تكون مرتكزة على شيء أساسي، بالذات في بلد زي إريتريا يا جماعة الخير، بالذات في بلد زي إريتريا. مش لأنه حالة استثنائية في هذا العالم، لأنه العطاء اللي أعطي أكبر من إريتريا. اليوم هو النظام لم يستطع توفير لقمة العيش والماء والكهرباء، ماذا يريد أن يبني بعد تهديم هذه البيوت؟ هو بكل بساطة في قانون أصدره، بغض النظر نحن ما تكلمنا، أنا مش حديثنا في القانون. نعم. هو حديثنا من يتحاول أن يتحايل على القانون اللي وضعته أنت. قد يكون مجحف، قد يكون كل شيء، هذا نتركه جانبا، لكن ناس تحايلوا على القانون من وجهة نظر الدولة. نعم. كيف تعالجوا في أمور تؤخذ في الاعتبار. لماذا هدم المنازل ولمصلحة من؟ يا أخي أدعي أنه هذا المنازل هذه تابعة للدولة، أنتم تسكنوا فيها. نعم. خلاص. نعم. يعني حتى أنت توجد لنفسك نوع من حلول مؤقتة. متى ما بدأوا يعملوا المدن الحديثة اللي هم يوعدوا بها الناس، بقى لكل حادث حديث. هنا الآن في مدينة أسمرة تعتبر غلاء البيوت، الغلاء السكن، خليك الإيجار. عملية شراء منزل في أسمرة يضاهي منهاتن، يضاهي طوكيو. سبحان الله. نعم. هذه نتيجة السياسات الخاطئة اللي أوجدت المسألة هذه. نعم. سننتقل أستاذ أحمد إلى محور آخر وهو المعارضة الإريترية. المنتدى الإريتري جزء من هذه المعارضة، فما هي رؤيته؟ وهناك حملة تحاول أن تجعل من المنتدى بعبعا، وأن هذا المنتدى هو مجموعة من كانوا في الجبهة الشعبية، وكل ما يريدون ويتطلعون إليه إجراء مكياج على النظام الحالي بعد إزالة السياسة واستمرار نظام الشعبية كما هو. فكيف تفند هذه المزاعم، وما هي المساعي المبذولة للتواصل وجمع صف المعارضة؟ أنا قبل الدخول في التفاصيل أحب أنوه لنقطة معينة. هو فعلا قد لا يكون معظمهم، لكن الفاعلين الأساسيين فيما يتعلق بالمنتدى هم أعضاء حتى على مستويات قيادية في الجبهة الشعبية سابقا. نعم. ما العيب في هذا الموضوع؟ نعم. أنا استغرب 3/4 قيادات الجبهة الشعبية الحقيقية وضعت في السجون، قتلت، صفيت. بمعنى أنا عايز أتكلم كلام شيء للتاريخ. نعم. المواجهة الحقيقية بين هذا النظام الدكتاتوري في أسمرة وما بين ما يسمى بالمعارضة، كان رأس الحرب حقها هم من يعتبروا أعضاء في الجبهة الشعبية. وأنا أتحدى. نعم.
قياداتنا اللي دخلت السوق، قياداتنا اللي عدمت مساع الجبهة، لكن احنا ما قلنا الجبهة الشعبية. نحن قاعدين نصلح خلل حصل في المسيرة النضالية. لم نقل هذا خاص بالجبهة الشعبية لأنه مش بضاعة أصلا، ما في حد اشترى النضال هذا. نعم. لا هو بتاع الجبهة الشعبية ولا بتاع جبهة التحرير، هو ملك الشعب الإريتري. نحن نقول والله العظيم هذا التنظيم اللي خدمناه وعملناه وبنيناه وسويناه خرج عن الخط. نعم. نحن كنا متفقين انه ندخل اسمره، نحرر البلد، نسلم السلطه لاهلها. نحن ما عندنا طموحات، ولا اعتقد انه في من قيادات الجبهه الشعبيه بالاستثناء اللي موجودين في اسمره طبعا انه ناس كان عندها طموحات انها تبني مجدها على حساب دماء ناس. نعم. لذا هذه النقطه يجب التنبيه. نظام اسمره اللي واجهه بعنف ودفع ثمن هي قيادات الجبهه الشعبيه، وهي انا لا اقلل من شان الاخرين، نعم. لكن نكون منصفين في الحكم. لا اقلل من الاخرين اللي كانوا معارضين من زمان، من ايام سيدنا نوح، ولا بعدين اللي لحقوا، ولا الان توزيع القوى، بعضهم اقوياء وبعضهم ضعفاء، هذا موضوع ثاني. لكن نكون حقانيين لما نتناول قضيه عامه تهم شعب، يجب ان تكون المسؤوليه الاخلاقيه والمسؤوليه السياسيه هي الدافع الاساسي اللي نرتكز عليها. بعدين حاسبوا الناس. نعم. احمد القيسي عضو لجنه مركزيه، نعم. الان موجود في المنتدى. نعم. الانسان مش مكتمل، نعم. هي سلبياته ولا ايجابياته. اذا كان محاسبه من الناحيه السياسيه فلنتحاسبوا زي يتحاسبوا الاخرين. هذا تبقى قضايا ذات طابع شخصي. نعم. التجربه ككل قيموها. نعم. لكن ما تجي تقول والله المشكله انه النظام في اسمره لم يترك مجال انه تعمل له ريفورم. حتعمل ايش يعني؟ ناس خربوا كل شيء. نعم. الرجل ما بقى شيء الا وخربوا. مين هذين اللي حيجي يصلحوا؟ ما في حد حد يصلح، لا من الجبهه الشعبيه ولا غيرها. نحن امام واقع جديد، نخلق رؤيه، نخلق فيجن، نخلق توجه باعاده تقييم التجربه ككل. هذا هو المقصود. حتصل ايش النظام؟ نعم. النظام الان في اسمره يا اخواننا، العمود الفقري هي المعارضه الاثيوبيه اللي تحمي النظام. اي ريفورم، اي جبهه شعبيه تحمي. صحيح. اليوم النظام مجند ناس عمرهم 70 سنه. انت حتصحح ايش؟ حتقول جيب بتاع 15 هرب، يا اما اخذوه الى سيناء ولا سرقوه ولا اختطفوه في الشجرات. هذا هو الواقع. نعم. يا جماعه علاقة المنتدى الآن أستاذ أحمد تسمعني؟ علاقة المنتدى أيوة علاقة اسمع لما يتعلق بالمنتدى. أنا نعم. عايز أتكلم في النقطة هذه تحديدا. نعم. نحن عندما بدأنا فكرة المنتدى كان نحن ما نضيف تنظيم ضمن التنظيمات القائمة. نعم. هذا واحد. نعم. اثنين، نكون أداة تجميع من خلال طرح متقدم لقوى المعارضة. نعم. الطرح هذا لا يمس أي فصيل أو أي تجمع من الناحية السياسية والأيديولوجية، كل واحد بقناعته، لكن نتفق على حد أدنى. نعم. هي جبهة وطنية عريضة خلقها يلعب فيها دور جماعة المنتدى. هذا لا كان مطلوب أنهم يكونوا قيادات ولا آخره. جيد. الآن نحن حاصرين الموضوع في نقطتين أساسيتين، وهي هو المعارضة. نعم. السياسية كلها بمختلف توجهاتها السياسية. نعم. منظمات المجتمع المدني إلى آخره تلتقي على قاعدتين أساسيتين. القاعدة الأولى هو إسقاط النظام في أسمرة، مش إعادة خلقه وإعادة إنتاجه، إسقاطه. جيد. كفكر إلى آخره. هذا البند رقم واحد. وأعتقد المعارضة كلها بمختلف توجهاتها لا تختلف عن هذه النقطة تماما. النقطة الثانية نعم. وضع تصور آمن للمرحلة الانتقالية، وهذا بحوار كل القوى وكل الشخصيات الوطنية وكل المنظمات ذات الطابع الإنساني إلى آخره المدني. هؤلاء يضعوا تصور للمرحلة الانتقالية. مأساة دول العالم والشرق الأوسط موجودة أمامنا، صفحة مفتوحة. وثورات المراحل الانتقالية نعم. كانت نكبة شعوب. صحيح. نحن لا نريد أن نعيد
إخراج هذه المسرحيات التي تجري في هذه المنطقة. هل شرع أن المنتدى؟ أن يكون انتقال آمن. كيف يتم؟ نعم. عبر حوار جيد. يضع فيه شبه دستور ولا شبه تصور ولا شبه برنامج تلتزم فيه جميع الفصائل. جيد. هكذا يمكن أن تتحد أداة المعارضة ضد هذا النظام وإيجاد مرحلة انتقالية آمنة من خلال مشاركة كل القوى من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار، وفي النهاية الشعب الإريتري هو اللي قرر من خلال المرحلة الانتقالية الآمنة لنا جميعا. هذا هو المنطلق اللي ينطلق منه المنتدى. باقي الكلام كله سخافات. جيد. المنتدى إذا لم يكن بمستوى هذه المهمة فليبحثوا عن مسألة تلمه والسلام عليكم خلونا في حالنا. أيوة. جيد. كان سؤالي هل شرع المنتدى في طرح هذه الرؤية والأفكار لقوى المعارضة، وما هي الآليات الآن يعني على الأقل في البداية، يعني الآليات الأولى في التفاهم مع المعارضة لطرح وللوصول إلى ثقة مشتركة وقبول لهذه الأشياء اللي طرحتها، هذه الفكرتين أو قاعدتين الأساسيتين؟ الآن المنتدى وصل إلى قناعة شبه تامة في بلورة هذا الطرح. في لقاءات حصلت مع بعض العناصر العاملة في إطار المنتدى، لكن المشروع كمشروع بشكل مكتمل لم يطرح حتى الآن حتى يتبلور داخل المنتدى، ونحن حنطرحه كمشروع قابل للنقاش وقابل. طبعا قضية إسقاط النظام لا خلاف عليها، هذه مسألة شبه منتهية. صحيح. إلا إذا في ناس عاوزين يصلحوا الناس، هذه يحاولوا لهم يدوروا لهم أي دعوة تبشيرية لإصلاح، لأنه الناس هذه لا يصلحوا. الزمن لم يصل. نحن عندنا 24 سنة بعد الاستقلال، هؤلاء الناس كم من دروس حدثت ولم. مين اللي حيجي يصلحهم؟ هذه حالة ميؤوسة، ميؤوس منها إلى أبعد حد. نعم. النقطة الثانية، أبحث لكم عن طريقة آمنة لعملية الفراغ اللي ممكن يخلق. في بعض الناس يقول لك والله مستحيل إسقاط النظام. يا عمي السياسي إذا مات بكرة فراغ. إذا كنتم تعرفوا النظام صحيح أساسه وعمود الأساسي هو رجل واحد. مأساة. نعم. وهناك من أنا ما حتكلم عن مؤامرات خارجية ومؤامرات من هناك ومن فوق ومن تحت. نحن مجتمعنا في رجال ممكن أن يفجروه بكل بساطة. نتغنى بالنضال. ناس نست أنها كانت تناضل في يوم ما. على عجل في ختام هذا اللقاء، كيف ترى العلاقة الإثيوبية مستقبلا؟ أكيد مربوطة الآن بوجود المعارضة فيها وباعتبارها الدولة الوحيدة التي تسند المعارضة، فكيف تنظر إلى أو كيف ينظر المنتدى لعلاقته مع إثيوبيا الآن ومستقبلا؟ في نقاش، في حوار، في عملية قراءة جديدة للعلاقة مع إثيوبيا. هذا موجود. نعم. وأنا في نظري يجب أن يكون في أشياء مطالب بها النظام الإثيوبي في إقرار حق الشعب الإريتري بشكل مطلق. أي تغيير في إريتريا يجب أن يبنى على إرادة الإريتريين. هذا شيء يجب التسليم من قبل أي قوة تحكم إثيوبيا. أنا مش بالضرورة أتكلم عن هؤلاء الناس. الآن في مستجدات كثيرة هي بحاجة إلى قراءة وبحاجة إلى تصور وفهم جديد. في عنصر نحن ما أوجدناها. العنصر الآن حتى حيجيبوا اتهامات إنه عملاء للويانة، عملاء للCIA. الكلام الفارغ. عملاء الويانة يا أخي، أنت كلام بوضوح قالوا الرئيس السياسي في مصوى على ما أعتقد. نعم. إنه لم يكن خلافنا مع النظام الإثيوبي خلافات حدود. هذا كلام خطير. نعم. كلام خطير. وما أنتم فجرتم حرب مدمرة ليش؟ وهناك لقاء مع في جريدة الحياة قبل سنوات يقول فيه نفس الكلام بالخط العريض. نعم. نحن طيب الشعب الإريتري هل يفهم قضية مع إثيوبيا غير بادمة؟ حتى ما يفهم حدود، يفهم بادمة. نعم. طيب على كل حال أنا أعتقد المنتدى الآن في عملية قراءة وإعادة قراءة للواقع ككل، وحيقدموا للمعارضة بصورة عامة يعني. ومن حق الناس هذه أن تدخل في حوار وتدخل في وضع تصورات للمستقبل. نعم. نحن نشكر لك تفضلك بهذا اللقاء
وجودك معنا خلال هذه المقابلة، فنتيح لك المجال لقول كلمة أخيرة. أتمنى أن يعوا الناس الواقع الذي نعيشه، وأن يبنوا من خلال هذا الواقع الأدوات النضالية اللي يمكن من خلالها تحقيق المبادئ الأساسية اللي رفعت في بداية الثورة. وزي ما ذكرت، الآن يجب وضع هؤلاء الشباب في مقدمة هذا النضال حتى يحققوا إرادة الشعب الإريتري. نحن قدمنا ما نقدر عليه، والآن دورنا لا يتعدى النصح، ومن باب أننا نحن عشنا تجربة معينة. أما أن نتصدر، نحن لم نعد قادرون، لا الزمن ولا العمر ولا الكفاءة العقلية حتى. نحن والذين يحكمون في إريتريا، فلنذهب نبحث لنا عن موقع نودع فيه هذا العالم. لا يمكن أن نرسم نحن مستقبل إريتريا من باب أننا نحن والله من بدأنا بالنضال، ويجب أن نستمر حتى نوريكم فينا الطريق الصح. هذا المنطق اللي يعمله النظام الإريتري يجب ألا يكون منطق المعارضة الإريترية. نعم. هناك جيل جديد يتجاوز مفهوم مسلم مسيحي، يتجاوز مفهوم الأقليمية والطائفية والتعصب وإلى آخره، لخلق كيان إريتري متوحد وطني. هناك شباب يجب أن نسلمهم الراية. هذه الخاتمة اللي ممكن الواحد يسلم فيها. نختم بهذه الخاتمة الرائعة والجميلة وهذه النصائح، ونشكر لك وجودك معنا. شكرا لك المناضل أحمد القيسي، وإلى اللقاء مستمعي الكرام، وشكرا لمتابعتكم. شكرا. شكرا، مع السلامة. الله يسلمك. صوت المنتدى. هذه نشرة الأخبار، وفي مقدمتها أبرز العناوين: مستشار الرئيس يعترف بارتكابهم أخطاء ويزعم صرف حكومته ملايين الدولارات في الأمن والدفاع. النظام يواصل حملة تجنيد المسنين. تسابق محموم بين أركان النظام لنهب ثروات البلاد. وأنباء عن اعتقالات لمواطنين في عد قيح وفرض حصار عليها. تفاصيل النشرة: ادعى مستشار الطاغية إسياس أفورقي يماني جبرآب أن نظامه صرف أكثر من 600 مليون دولار خلال السنوات القليلة الماضية فيما أسماه مستحقات الدفاع والأمن واحتياجات المواطنين. جاء ذلك في اجتماع عقده يوم الأربعاء الماضي في قاعة إكسبو بالعاصمة أسمرة لكوادر وقيادات الحزب والحكومة بالإقليم الأوسط. وقد اعتبر الحضور ذلك اعترافا ضمنيا بحقيقة ودائعهم في بنك HSBC بجنيف. وتفاجأ الحضور باعترافات يمان التي جاءت عكس ما ظلت تردده أبواق النظام طوال السنوات الماضية، ومن ضمنها هو نفسه، حيث تحدث عن أخطاء قضت على تنظيم الجبهة الشعبية ووأدت مؤسساتها. وسنورد تعليقا مفصلا حول هذا الموضوع عقب نشرة الأخبار مباشرة. استمرارا للفساد المستشري بين أركان النظام القمعي، أفادت مصادر جبهة الإنقاذ الوطني بالعاصمة أسمرة بأن ثمة تسابق محموم وسط عناصر بارزة في النظام للاستيلاء على أكبر قدر من الثروة والمال العام، وتهريب ما يمكن تهريبه منها إلى خارج البلاد. وأضافت تلك الأنباء بأن هذه التصرفات أصبحت حديث الشارع الإريتري، وبدأ المواطنون يتداولونها بغضب شديد. ومن جهة أخرى، علمت مصادرنا بأن قيادات بارزة في النظام تقاسمت فيما بينها العناصر المرتبطة بأجهزة الأمن لاستخدامها كغطاء تحت مسمى التجار في أعمال النهب والاستيلاء على المال العام. ومن بين أبرز المهمات المكلفة بها هذه العناصر تهريب العملات الصعبة وسبائك الذهب عبر المنافذ الرسمية للبلاد دون تفتيش أو أي مساءلة. جدير بالإشارة أن قيادات الهجدف المنغمسة في الفساد المالي والإداري تقوم بإعداد وثائق جمركية سودانية مزورة تظهر فيها وكأن تلك السبائك من الذهب دخلت من السودان إلى إريتريا بالطرق الشرعية، وذلك ليتسنى لها تهريبها إلى دول الخليج وبيعها هناك في السوق السوداء. وفي موضوع ذي صلة، تفيد الأنباء أن قيادات كبيرة في النظام أصبحت تبيع عقارات مملوكة للدولة أو تقوم بتحويل ملكيتها إلى أقاربها،
كما تقوم ببيع ألواح سيارات حكومية إلى عناصر مرتبطة بها تنشط في أعمال التهريب، وذلك لتركيبها في سياراتهم الخصوصية تجنبا للخضوع إلى التفتيش. لا يزال نظام الطاقية السياسي يقتاد مسنين تجاوزوا 60 عاما من العمر إلى معسكرات التجنيد الإجباري بحجة إعادة التنشيط بعد أن قام في وقت سابق بتسليحهم بدعوى الدفاع عن قراهم من أي اعتداء محتمل. وأفادت الأنباء التي وصلتنا من المنطقة الغربية في إريتريا بأن هؤلاء يتم حشدهم في ضواحي منطقة شيلالو وعدهكين ومايقوقح لنقلهم بعد ذلك إلى معسكرات النظام. هذا وقد تسبب ذلك بإلحاق الأذى النفسي والجسدي بهؤلاء المسنين الذين يتألمون لما ظل يلحق بأبنائهم وأحفادهم من قبل النظام الديكتاتوري. وأضافت المصادر بأن البعض ممن واتتهم الفرصة قاموا برمي أسلحتهم والفرار بجلدهم إلى السودان وإثيوبيا، أو المخاطرة بالعودة إلى أهليهم ليواجهوا عواقب رفضهم أيا كانت. أفادت مصادر المنتدى من داخل الوطن أن النظام تفاجأ بانتفاضة أهالي مدينة عبد قيح، وقام خلال الأيام التي أعقبت الأحداث باعتقالات طالت العديد من المواطنين العزل. كما لم يتوانى النظام عن الزج بالنساء في قياهب سجونه، حيث علمت مصادرنا باعتقاله 4 فتيات لم يتسنى لها التعرف على أسمائهن، وهو ما اعتبرته بمثابة انتحار يقود النظام نفسه إليه. وكانت انتفاضة سكان مدينة عبد قيح قد خلفت عددا من الشهداء والجرحى، من ضمنهم المواطنة فاطمة محمود التي قامت سيارة تابعة للأجهزة الأمنية بدحسها وتتلقى الآن العلاج بمشفى عبد قيح، وكذلك مقتل الطالب سعيد رمضان نتيجة إطلاق الرصاص الحي عليه. كما تتوارد أنباء عن فرض قوة من جيش النظام مسنودة بآليات عسكرية حصارا على المدينة منذ صباح يوم أمس، والطلب من المواطنين إخلاء منازلهم المقرر هدمها. نشر موقع أفريكان إكسبريس نسخة من الرسالة التي وزعتها السفارة الإريترية بنيروبي إلى البعثات الدبلوماسية لدى الجمهورية الكينية بشأن موقفها من اجتماع كان قد دعا إلى عقده في نيروبي مجموعة من الإريتريين المقيمين في شرق إفريقيا في الشهر الماضي. وتقول مراسلة الصحيفة سابا ماكيدا أن رسالة السفارة تكشف بوضوح لا لبس فيه سوء تعامل الحكومة الإريترية مع مواطنيها والقيود والمضايقات التي يتم تطبيقها على الإريتريين. هذا وتصف رسالة سفارة السياسة الداعين للاجتماع بمجموعة من المخربين الإريتريين يخططون لتنظيم تجمع سياسي غير قانوني تحت اسم جمعية الإريتريين في شرق إفريقيا، وأن الهدف الرئيس من الاجتماع كان التحريض على رعاياها ضد حكومة دولة إريتريا. وتنفي مراسلة الصحيفة ادعاءات السفارة بعدم قانونية الاجتماع والجمعية الإريترية، وتؤكد بأنه تم تسجيل المنظمة في كينيا ودعي مسؤولون كينيون لحضور الاجتماع. والقول بأن الجمعية غير قانونية مرده أنها تكونت بشكل مستقل عن السفارة والحكومة الإريترية، والاعتراض هو ممارسة إريتريين في البلد المضيف الحق في حرية التجمع وحرية التعبير، وهذه هي الحقوق التي لا يستطيع الإريتريون ممارستها في إريتريا كما تقول الصحفية. وتسفر الرسالة التي تخاطب البعثات الدبلوماسية مدى انخراط السفارة في التجسس على مواطنيها، حين تقول: تلقت السفارة أيضا معلومات تفيد بأن المجموعة دعت سفراء أو ممثلي بلدان شرق أفريقيا، وهي كينيا وأوغندا وتنزانيا والسودان وجنوب السودان ورواندا وبورندي وجمهورية الكونغو الديمقراطية، وأن السفارة ترغب في إطلاع المجتمع الدبلوماسي أنه لا المجموعة ولا فكرتهم معترف بها من قبل حكومة دولة إريتريا، وأجندتهم غير مقبولة ولا تمثل مصلحة الشعب الإريتري والحكومة، وتطلب بالتالي من البعثات أو ممثليهم عدم حضور الاجتماع غير القانوني حسب ما ورد في الرسالة. وعربت مراسلة أفريكان إكسبريس سابا ماكدا عن دهشتها لإخفاء السفارة ذكر حقيقة أنها أيضا دعيت لحضور الاجتماع، ولكنها اختارت الشروع في عملية التخويف والتهديد كرد فعل سخيف على حد وصفها. ودعت الصحيفة ضرورة لفت أنظار العالم إلى محنة الشباب الإريتري والتركيز على حقيقة أن الإريتريين في الوقت الحاضر يطلبون اللجوء في أنغولا وناميبيا وإثيوبيا ومصر وليبيا وإسرائيل وأوروبا. ويمكن القول أن وضع الإريتريين في الشتات وعلى وجه التحديد الشباب
هو بائس ويائس، بما يكفي إلى بذل المزيد من تضافر جهود الدبلوماسيين وممثلين المنظمات المعنية مثل المفوضية العليا للاجئين والمجلس الدنماركي للاجئين واللجنة الدولية للصليب الأحمر. صوت المنتدى. إلى هنا وصلنا وإياكم إلى ختام ساعة اليوم. شكرا لحسن استماعكم، وإلى لقاء جديد بمشيئة الله. ابقوا على خير وعافية.